مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل سنة وأنتم طيبين مع قناتكم قناة الملكة والأمير. الحقيقة أنا جات لي تعليقات جميلة ورائعة. الأستاذ عماد بيقول لي أو بيقول لصاحب القناة اللي هو أنا: أرجوك اللي بيقرأ حسن شوية طريقة كلامك ونطقك. هقول له حاضر من عينيا الاتنين، أنا آسف جدا إن حدث مني أي حاجة. الأستاذة عائشة بتقول: ليس هناك خطر وإجبار على الإسلام، لأن الاعتقاد في القلب لا يملكه أحد، فهذا هزل وهبل وكذب. عايز أقول لحضرتك أنا اديتك تعليق لايك، كلامك يعني تعليقك ليه كل احترام، لكن ياريت يكون بكل أدب. تعليقك له كل احترام، بس لازم يكون بأدب، لازم يكون بأدب. أنا وأنا بعلق أو بتكلم بقول، لكن الأستاذ اللي هو اللي عامل نفسه SFGH ده معرفش ده إنسان طبيعي ولا غير طبيعي. بيبعت لي التعليق ده 200 مرة في اليوم. بيقول لك: الكنيسة القبطية تجبر النساء على اعتناق الدين المسيحي، وتقوم الكنيسة بخطف وتعذيب وقتل كل فتاة تشهر إسلامها، مثل الشهيدة كاميليا شحاتة بدعم من الإعلام المصري. هو في شخص عاقل يصدق إن ربنا اللي خلق مئات مليارات المجرات، وفي كل مجرة مئات مليارات الكواكب، هو يسوع الذي يأكل ويتغوص بين الحشائش ويبكي ويتألم ويصلب ويموت؟ إيه التخلف ده؟ شكرا ليك. هو في إنسان عاقل يعتنق المسيحية؟ ويسوع يقول إنه جاء بالسيف ليفرق الإنسان ضد أبيه والابنة ضد أمها، بعد آيات، هذه الآيات من الإنجيل بالعهد الجديد التي تدعو إلى الذبح. هو مش فاهم يعني إيه ذبيحة، لكن ده إنسان أهوج وأهبل وجايب أي حاجة. بيقول الإنجيل لوقا فقال لهم يسوع: لكن الآن من ليس له كيس فليأخذه، ومزود كذلك، ومن ليس له فليبيع ثوبه ويشتري سيفا. يا أستاذي أنت لم تفهم شيء، من الذي يفعل من يشتري سيفا يا حبيبي؟ بيقول لك من ليس له كيس فليأخذه، ومزودا يقصد بها مش السيف المادي زي ما انت فاكر كده. بيبيع ثوبه، يكون عنده سلاح قوي، الإيمان مش السيف اللي انت متذكره. لا تطلبوا إني جئت لألقي سلاما على الأرض، ما جئت لألقي سلاما بل سيفا. يا أستاذي بيلقي إيمان، أنت تاخد المعنى الحرفي. أما أعدائي أولئك الذين لم يرودوا أن أملك عليهم، فأولي بهم إلى هذا وأدخلوهم قدامي. ولا يكون الذبح في الآخرة، لأن الاعتقاد المسيحي أنه بعث الأخرى بالروح فقط وليس بالجسد والروح. نصوص قتل الأطفال في تثنية: وأما مدن هؤلاء الشعوب التي يعطيك الرب إلهك نصيبا فلا تستبق منها نسمة، واضربوا لا تشفق عليكم، ولا تعفوا الشيخ والشاب والعذراء والطفل والنساء، اقتلوا للهلاك. اولا العهد القديم اللي انت بتتكلم عليه كانت الناس كلها بتتعامل بالسيف، والانجيل كان بيحكي عن ايه اللي كان بيحصل. يا استاذي مفيش داعي نتكلم عن عمرو بن العاص ولا عقبة بن نافع ولا لان احنا مش يعني وقتنا ان احنا نقعد نضيع في وقت الكلام ده. هل تعلم ان الانجيل المقدس الوحيد هو الذي امر بقتل الاطفال وقتل النساء وقتل الشيوخ وشق بطون الحوامل وتدمير الزرع والشجر وقتل الغنم والبقر؟ انت شخص يعني عمال تعيد وتزيد، ونزلت التعليق حوالي 200,000 مرة، وبسيبك وبوافق لك على التعليق، وانت حر، عشان تعرف ان احنا يعني نفسنا طويل ونحب نسمع كل الأقوال ونسمع كل الكلام، لكن مش ذنبك، ده ذنب التخلف والجهل اللي انت عايش فيه. النهارده حديثنا او مقالتنا
مقال صادم من دكتور جامعي، رسالة لطلابه المسيحيين، هزت كلية آداب حلوان. الحقيقة كتب الدكتور أحمد عامر مدرس التأليف والنقد بقسم علوم المسرح كلية الآداب جامعة حلوان عبر صفحته على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قائلا: أعزائي الطلاب المسيحيين، في محاضرتي للفرقتين الأولى والثانية أنا أتمنى أن تحضروا طعامك وشرابك، كلوا واشربوا داخل المحاضرات، فهي متاحة للجميع على مدار السنة، وإخوتك المسلمين ليسوا أطفالا، وما تفعله لن يقطع أحشاءهم. وتابع: في محاضرتي الأخيرة في الأسبوع السابق طلبت من الطلاب المسيحيين أن يأكلوا ويشربوا وهم في أماكنهم في الصفوف الأولى، وكان لهم الحق والحرية في القيام بذلك أولا، وكان لهم الحق في التغيير أماكنهم متى أرادوا، وقلت لهم أنه يجب عليهم الوثوق بي وبإخوانهم المسلمين. نحن لسنا أطفالا، ولن يمزق أحدا منا بالألم والعذاب من الأكل والشراب، بل بالعكس هو الصحيح رغم سخافته. لماذا لا نحترم حقوق الآخرين وحريتهم ونترك لهم الخيار؟ تحمس أحد الطلاب المسيحيين الأعزاء وأخرجوا على الفور كوب ماء وشرب بمرح، وابتسمت له أيضا بمرح، ونظر إلي أيضا طالبان مسيحيان متميزان، نظروا إلي بدهشة واتسعت عيونهم ضعفا تقريبا، لم يكونوا مثل زملائهم، ولم يكن لديهم طعام ولا شراب في أغلب الأحيان، لأنهم صائمان صيام المسلمين. طلبت منهم أن يكتبوا لزملائهم القادمين في الطريق متأخرين أن يشتروا لهم طعاما وشراب. وتابع: أقسم بالله أنني لم أعرف شيئا عن الترند أو أي شيء آخر، ما هذا الهراء فقط. الطالب الذي شرب بعد المحاضرة أخبرني أن أحدهم منع فتاة أو طفلة من الأكل في محل كشري، وقرأ لي خبرا لم أفهمه عن بيع الطعام إلى كافر أو شيء من هذا القبيل، لكني اعتقدت أنه أمر سخيف بالنسبة لي لمفاجأتهم بطلبي في هذه المحاضرة، ولم يكونوا مستعدين لذلك ولم يفكروا فيه. ظننت أنني يجب أن أخبرهم من قبل أنهم سيفكرون ويقررون ما يجب القيام به. شكرا لك الدكتور المحترم مدرس التأليف الدكتور أحمد عامر. شيء آخر ومقال آخر، وهو مقال جميل جدا. المقال درس لن ينساه شيخ يوجه ضربة قوية لعبد الله رشدي المدعي أنه شيخا بعد تحريضه على المسيحيين. أقول بكل صدق: هاجم الشيخ مظهر شاهين الداعية الإسلامي عبد الله رشدي بعد أن نشر الأخير تدوين على حسابه بموقع فيسبوك حول أزمة مطعم شهير. وقال مظهر شاهين خلال مقطع فيديو لهم على قناته على موقع اليوتيوب: هناك استثناءات لصيام شهر رمضان مثل أصحاب الأعذار، لأن الله تعالى هو الذي أذن لهم، فماذا عن غيرهم؟ المسلم لا يجب عليه صيام رمضان، لهم صيام آخر في دينهم، نحترمهم ويحترموننا عندما نصوم. الشيخ مظهر شاهين يعلق على عبد الله رشدي وأضاف: الداعية الإسلامي ما يسري على المسلم لا ينطبق على غير المسلم، وما يصح على المسلم السليم لا ينطبق على المسلم المريض، ولا يعقل فرض الصوم على غير المسلم. الشارع أبيع لكل من يدخل، نحن في بلد يجب علينا فيه الالتزام بالقوانين، وإلا ستحدث الطائفية. وأشار مظهر شاهين إلى أن المسلم اليوم لن يبيع للمسيح، وبعد ذلك للمسيح أياما يصوم فيها فلا يبيع للمسلم. سندخل في مشاكل بعيدة عن تسامح الأديان، وماذا يريد الله تعالى من هذه الديانات؟ وواضح أنه لا ولاية على المسلم المريض ولا المسافر الذي أفطر، وكذا غير المسلم الذي يفطر على اختلاف المعتقدات.
وبالنسبة لكشر التحرير، وقد اتهمت عائلة مسيحية مطعم كشر التحرير بمنعها من تناول الطعام داخل أحد الفروع قبل أذان الإفطار. هذا ما حدث بهذا المحل الكريه الذي أقول لكل مسيحي يجب أن يأخذ موقفا منهم. الآن اختطاف المحاسب القبطي صادق جبرائيل من وسط فريق وعمل مسلسل بطلوع الروح بالصور. ماذا حدث؟ الحزن يخيم على فريق وعمل بطلوع الروح بعد الحادث المأساوي واختطاف المحاسب المسيحي صادق جبرائيل في الوقت الذي بدأ فيه عرض مسلسل صعود الروح أول من أمس لكشف وفضح فضائح التنظيم الإرهابي. وقع حادث مأساوي يوم أمس أثناء تصوير مسلسل بطلوع الروح بالهجوم على فريق المسلسل، ولم تعلن أي جهة عن الخطر ولا أنباء عن الخاطئ، ولا يزال الحزن يخيم على فريق العمل بعد الحادث. وقال صادق أثناء تصوير إحدى حلقات المسلسل أمس في منطقة أن مجموعة من السيارات التي هاجمت فريق العمل أوقفت واختطفت صديقنا صادق رولي، ولم تعلن أي جهة مسؤوليتها أو الهدف من وراء هذه الحادثة. وأضاف: ندعو السفير المصري في لبنان الدكتور ياسر علوي إلى اتخاذ إجراءات عاجلة لإنقاذ حياته وإعادته سالما إلى أهله وأصدقائه وأحبابه. ومسلسل صعود الروح بطولة إلهام شاهين ومنى شلبي وأحمد السعدني، مسلسل بطلوع الروح. وقال محمد فارس شقيق الممثل محمود فارس في تدوين على حسابه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: تعرض طاقم مسلسل بطلوع الروح لعملية اختطافه أثناء تصوير المسلسل، والجيش اللبناني تدخلت لإنقاذهم. وأكدت الوكالة الوطنية للإعلام في بعلبك أن مسلحين مجهولين يستقلون سيارة دفع رباعي قطعوا طريق رياق في محلية طيبة قرب بلدة بريتال على طريق كيا. أطلقوا النار على السيارة وأجبروا السائق على التوقف، ثم اختطفوا المحاسب في شركة الصباح للإنتاج الفني والسينمائي صادق رولي، فيما تمكن جبرائيل ورمية من الهرب واقتيد إلى مركز شرطة للتحقيق معه. وهذه هي الصور المتداولة. خبر آخر وهو خبر يعني قد يكون شيق وقد يكون غير شيق. الخبر أيضا هناك عدة أخبار لابد أن نأخذها في الاعتبار. كيف تحمي نفسك من الكاميرات السرية في غرفة قياس الملابس عند شراء ملابسك؟ قبل الأعياد التي تبعد أقل من أسبوعين عنا، بدأ الكثير من الناس في التسوق لشراء الكثير من الملابس لارتدائها، لكن أكثر ما يخيف الفتيات هو وجود كاميرات سرية داخل غرفة الملابس، خاصة أن هناك بعض الوقائع التي تم ضبطها من قبل. هذا هو السبب في أننا نقدم لك عدة طرق يمكنك من خلالها التأكد من عدم وجود كاميرات تجسس مخفية في الغرفة وفقا لموقع برايت سايد الأمريكي. فحص الغرفة جيدا. أسهل طريقة للعثور على الكاميرات المخفية هي النظر حولك والتحقق من محيطك بعناية، ويمكن أن يساعد البحث الجيد في اكتشاف العلامات الواضحة على الفور. لذلك يجب أن تولي اهتماما خاصا بأشياء مثل ديكور الحائط والمصابيح والأرفف وما إلى ذلك، لأنها قد تحتوي على أي أسلاك أو عدسات أو أضواء مشبوهة في كاميرا خفية. الاتصال بشبكة الواي فاي. تعمل كاميرات المراقبة عادة على شبكة واي فاي، لذلك يمكنك العثور على واحدة من خلال الاتصال بالشبكة الموجودة في الغرفة. ومن الأفضل مراقبة الشبكة الواي فاي التي تعرض اسم الشركة المصنعة للكاميرا باسم كاميرا IP. استخدم مصباح هاتفك. المراية من أسهل الأماكن لإخفاء الكاميرات في غرفة القياس،
لذا تحقق جيدا إذا كانت هناك فرصة لإطفاء الأنوار فحاول القيام بذلك واستخدام المصباح اليدوي الموجود بهاتفك للنظر خلال المرآة. الضوء الساطع على المرآة يكشف ما وراءها وما إذا كانت خلفها كاميرا خلفية أم لا. قم بإجراء مكالمة هاتفية للتحقق من الكاميرات المخفية. يمكنك الدخول إلى غرفة البروفة لإجراء مكالمة تليفونية على هاتفك المحمول، حيث تصدر الكاميرات ترددا لاسلكيا بتداخل مع إشارة مكالمة الهاتف. خبر أخير: ومن لماذا كيس الشيبسي نصه مليء بالهواء؟ تعرف على السبب. لاحظ معظمنا أن كيس الشيبسي والمقرمشات مليء بالهواء وبه كمية صغيرة من الشيبسي في نهاية الكيس. في الواقع كيس الشيبسي لا يحتوي على الهواء كما يعتقد الكثيرين منا، فهو يحتوي على النيتروجين. الغرض ملء الكيس بالنيتروجين هو الحفاظ على قرمشة البطاطس والحفاظ على الطعم وإطالة عمر المنتج. لذلك عندما تفتح كيس الشيبسي وتتركه ينكشف لبعض الوقت معرضا للهواء ستجد أن المنتج فقد قرمشته وطري نسبيا بسبب تسرب غاز النيتروجين. تم اختيار النيتروجين على وجه التحديد لأنه عديم اللون والرائحة وغير متفاعل ويزيل آثار الرطوبة على الطعام والبسكويت، ويستخدم لحفظ العديد من الأطعمة. طريقة عمل بطاطس الشيبسي: صنع البطاطس المقلية في المنزل للأطفال يحبون تناول البطاطس. أولا قم بتحمير ملعقة كبيرة من بيكنج باودر، كوب خل، ملعقة صغيرة من مسحوق البصل مثل مسحوق الثوم، معلقة صغيرة بقدونس مجفف، ملعقة صغيرة بابريكا، ملعقة صغيرة كمون، فلفل أسود، ملح، زيت. القلي: الطريقة: قشر البطاطس، قطعيها إلى شرايح واغسليها. أضيف كمية مناسبة من الماء المثلج، أضيف البيكنج باودر والملح، أضيف كوبا من الخل. ضعي شرائح البطاطس واتركيها لمدة ساعة في طاسة عميقة على نار عالية. نضع فيها الكمية المناسبة من الزيت، يجب أن يكون الزيت غنيا، وانتظر حتى يسخن، ثم نصفي البطاطس من الماء ونضعها ببطء في الزيت وليس كل البطاطس مرة واحدة. نترك البطاطس تتماسك حتى تتحول إلى اللون الذهبي، ثم نضعها في طبق على منشاف المطبخ بعد تحمير البطاطس واستخرجها من الزيت. نضعها البهارات فوقها لنوفر لطفلك وجبة صحية بدون أي مواد حافظة. شكرا لكم أحبائي، وأتمنى أن يكون الفيديو قد أعجبكم، وسوف نكمل معكم موضوع آخر. لا تنسى اشتراكك قناة الملك الأمير. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل سنة وأنتم طيبين. النهاردة أحد الشعانين، حد الزعف. كل عام وأنتم بخير، وهو دخول السيد المسيح إلى أورشليم، والناس رمت له الزعف تحت رجليه والقمصان وملابسه. هذا هو الملك السمائي وملك الأرض، لكن كانوا فاكرين اليهود إنه هيجي يخلصهم من الرومان، ولكن ربنا جه يخلصنا من الخطية. قضيتنا الأيام دي عن قضية خطر المسيحيات. مش هعمل أي مقارنة ولا هعمل أي حاجة غير إن أنا هتكلم وأقول إيه الفرق بين البابا تودروس والبابا شنودة. البابا شنودة الله ينيح روحه اعتكف في دير الأنبا بشوي احتجاجا على خطر المسيحيات. أضاف البابا شنودة الثالث بطريرك الأقباط الأرثوذكس بعد جديدا للأزمة في أوساط الأقباط المصريين عقب الأنباء التي ترددت عن اختفاء زوجة أحد القساوسة في مدينة أبو المطامير بمحافظة البحيرة شمال غرب العاصمة المصرية بعد إشهار إسلامها، حيث ذهب البابا للاعتكاف في دير الأنبا بشوي بوادي النطرون، وألغى عظته الأسبوعية التي يلقيها مساء كل أربعاء في كاتدرائية الأقباط الأرثوذكس في ضاحية العباسية شرق القاهرة، في إشارة على عدم رضاه عن الأوضاع القائمة.
ويعتبر لجوء البابا شنودة إلى الاعتكاف في دير الأنبا بشوي تعبيرا عن الاحتجاج على وضع ما، وهو أسلوب يلجأ إليه البابا شنودة الثالث حينما تتوتر علاقاته مع الدولة. وكان موقع قبطي على الإنترنت قد ذكر أن فتاة مسيحية تدعى نور عبد الله فهيم من مدينة الفرافرة في محافظة الوادي الجديد التي تبعد عن القاهرة حوالي 500 كيلومتر قد اختفت أيضا. وأشار الموقع إلى أن نور تعمل في مستشفى الفرافرة بنفس المحافظة، وهي خريجة معهد صحي أسيوط، ويعيش والدها في قرية غرب الموهوب مركز الداخلة، وهي مقيمة بالمستشفى التي تعمل فيه تحت التدريب. وقد شجع شاب مسلم غير مسيحي يعمل عامل بنفس المستشفى اسمه تامر عبد الحكيم مقيم بقرية الكفاح مركز الفرافرة محافظة الوادي الجديد، وهو أصلا من ديكرنس، على الاختفاء معه من حوالي شهر تقريبا. وقد ترددت الأخبار بأنه قد تزوجها زواجا عرفيا، ولكن اليوم تردد أنها أشهرت إسلامها حتى الآن، وقد أبلغ والدها الجهات الأمنية والسياسية بالمحافظة. وأشار الموقع إلى أن القمص بشوي المحرقي المسؤول عن الخدمة بالوادي الجديد قد أبلغ كل الجهات التي تعاطفت مع الموقف بكل اهتمام، ولكن حتى الآن لم يعثر عليها، ولم تعد هي أو الشاب إلى عملها حتى الآن. وقد أبلغ والدها مدير النيابة العامة متهما الشاب بتحريضها على الهروب، وأمرت النيابة بضبطه. من جانب آخر، نجحت السلطات المصرية مؤخرا في عقد لقاء بين السيدة وفاء قسطنطين وخمسة من مطارنة الكنيسة المصرية لمناقشتها حول ما أعلن عن اعتناق الإسلام، وذلك في محاولة منها لاحتواء الأزمة المثارة في مصر، بعد أن صرت شائعات فحواها أن وفاء اختطفت أيضا وأجبرت على اعتناق الإسلام. وبحسب تصريحات لصحيفة الشرق الأوسط، فإن قسطنطين بدأت علاقتها بالإسلام منذ حوالي عامين، وعندما شاهدت أحد البرامج التلفزيونية بالصدفة وكان يقدم شرحا وتفسيرا لإحدى الآيات القرآنية، فاكتشفت أن القرآن يتحدث بلغة العلم الحديث، ولأنها درست العلوم والزراعة كما تذكر، فقد تأنت وفاء في تقديرها للموقف، وطلبت من أحد زملائها المسلمين التي تثق فيه أن يمدها بكتب عن الإسلام وتفسيره، فاكتشفت أن الإسلام ليس كما عرف الدين عنف وتكفير الآخر، فقررت اعتناقه من دون أن يدرك أحد أو يعرف سرها، إلى أن حدثت الثورات الأخيرة. وقد تسبب اعتناق المهندسة وفاء قسطنطين الإسلام بثورة غضب بين بعض أوساط المجتمع المسيحي، وذلك رغم تكذيب وزارة الداخلية للأخبار التي أفادت بخطوة وفاء وتأكيدها أنها السيدة البالغة من العمر 46 عاما أسلمت بكامل إرادتها، وتركت بيتها في مدينة أبو المطامير في محافظة البحيرة في دلتا مصر 146 كيلومتر شمال القاهرة من دون أي جدوى أو ضغوط خارجية. تقدر الإشارة لأن وفاء قسطنطين مسيحية المولد والمنشأ، ولدت في عام 1959 في محافظة المنيا أو المنوفية بدلتا مصر لأسرة مسيحية تملك المال والسمعة الطيبة. عاشت في محافظة المنوفية 23 عاما مع عائلتها قبل أن تنتقل إلى مدينة أبو المطامير عقب زواجها. ملامحها هادئة وهي بيضاء مشربة بحمرة، وتحرص الآن على ارتداء الحجاب الذي يغطي شعرها. تصلي في الخفاء وفي مطلع الثمانينات، وحصلت على إجازة جامعية في الهندسة الزراعية، ثم تزوجت من أحد القساوسة وأنجبت منه ابنا هو الآن مهندس، وابنه تدرس في كلية العلوم، وابنة أخرى تدرس في كلية العلوم جامعة الإسكندرية. وحينما شاهدت بالمصادفة أو شاهدت بالمصادفة برنامجا تلفزيونيا في التلفزيون المصري تناول فيه أحد المتحدثين تفسيرا للقرآن بشكل مبسط، فاكتشفت أن القرآن الذي نزل على رسول الإسلام منذ ما يزيد على 1400 عام تحدث بلغة بسيطة يفهمها الجميع، فبدأت أن تركز فيما تسمع حتى نهاية البرنامج التلفزيوني وهي تشعر بشيء غامض ينبض به قلبها، وكان صدرها ينشرح كما تقول شيء مجهول لا تعي ما هي طبيعته. ولأنها درست العلوم الزراعية اكتشفت أن الإسلام ليس كما عرفت الدين عنف أو تكفير للآخر، ووجدت فيه إجابات عن أسئلة كانت تشغل تفكيرها منذ سنوات، وكلما قرأت وتعلمت أدركت سلامة موقفها وصحته، فزاد تمسكها بالإسلام الذي اعتنقته دون أن يدرك أحد ذلك أو يعرف أحد سرها. أعتقد هذا كل الكلام بالنسبة لي كلام غير صحيح، كلام إعلامي. فكانت تصلي في غياب أسرتها أو في حجرتها. لا تنسوش إن ده جوزها كاهن.
بعيدا عن أعينهم بعد أن تغلق عليها الباب بالمفتاح. وقد صامت شهر رمضان قبل الماضي والماضي مبررة امتناع عن الطعام بألم حاد ينتابها بين الحين والآخر في معدتها، إلى أن وفاء لم تدرك أن عين ابنتها كانت تشعر التغيير الذي ألم بولدتها، حتى كان يوم استمعت فيها الابنة المحادثة هدفية بين وفاء وزميلها المسلم الذي كانت تطلب منه أحد الكتب الدينية، وكان ذلك منذ عام. وعن ذلك اليوم ذكرت وفاء لصحيفة الشرق الأوسط أنها تعجبت من عدم خوفي من اكتشاف ابنتي للأمر الإسلامي، ووجدتني أهدئها وأحدثها عن الإسلام لأقنع به، ولكنها لم تقتنع فطلبت منها عدم كشف سرها. واستمر الحال بي إلى أن شعرت قبل رمضان الماضي بأنني لا أستطيع أن أحيا طيلة حياتي بهذا الأسلوب، وخاصة مع زوج غير مسلم. فصارحت زميلي بما يعتمل في داخلي فوعدني بتدبير الأمر، وبالفعل نجح في أن يجدوا لي مكانا خارج مدينتي لدى إحدى الأسر المسلمة في القاهرة. وكان من المقرر أن أطلق البيت قبل رمضان وآتي للقاهرة لإشهار إسلامي، إلا أن ابنتي كانت تضيق علي رقبتها بعد أن شعرت بما أنوي فعلته وشعرت بما أنوي به، فلم أفلح بترك المنزل قبل رمضان. وكل هذه هواجس أخرى تحكيها الروايات الساذجة. وتكمل وفاء قصتها بأنها نجحت في إقناع أسرتها منذ 3 أسابيع في الذهاب إلى الإسكندرية لقضاء عدة أيام في شقتهم التي يمتلكونها هناك. كان ذلك يوم جمعة، وبالفعل قضت ليلتها بالإسكندرية. وفي صباح السبت حضر لها زميلها الذي أحبته الذي اصطحبها إلى القاهرة دون علم أحد، وتوجه بها إلى تلك الأسرة المسلمة التي كان قد اتفق معها على استضافة وفاء قسطنطين الشخصية التي اندثرت وراء عاطفتها ولم تدرك عقلها بأنها لها أسرة وبأن لها دين وهو الله. ورحبت الأسرة بوفاء وأحاطتها بالحنان، خاصة عندما بكت مع اقتراب عودة زميلها إلى مدينتهما متذكرة ابنها وابنتها. فما كان من رب العائلة المضيفة لها إلا أنه أخبرها أنها بإمكانها العودة إن أرادت، فردت عليه مؤكدة أنها اختارت طريقها الجديد رغم شوقها الكبير لأولادها، إنها اختارت ربها. وقد اصطحب رب الأسرة وفاء إلى قسم الشرطة لإثبات حالها، وسمعوا أقوالها في أنها جاءت بمحض إرادتها. بعدها ذهبت إلى مباحث أمن الدولة التي استمعت لها وسألتها عما إذا كانت تعرضت لأي ضغوط لإجبارها على الإسلام، فنفت ذلك. ثم سألوها إذا كانت ترغب في العودة لابنها وعائلتها، فأكدت لهم عدم ندمها على اختيارها. وعندئذ سألوها إذا كانت تريد الانتقال إلى بيت آخر أو مكان إقامة غير الذي تقيم فيه، فأكدت لهم راحتها مع تلك الأسرة المسلمة التي تحيطها بكل رعاية. وخرجت وفاء دون أن تعلم أن هناك نارا مشتعلة بدأت بشائعات في مدينتها بأن المسلمون خطفوها ليجبروها على الإسلام. وتتعجب وفاء قائلا: لم أتخيل يوما أن تحتل أخبار قنوات الأخبار والصحافة العالمية وأن تقوم وتندلع المظاهرات بسببي، ولكن أقول لأي مسيحي إنني اتخذت قراري بمحض إرادتي دون أي ضغوط. لقد عرفت طريقي وانشرح قلبي على مدى عامين، كما إنني لست فتاة مراهقة أو غير ناضجة من الممكن التأثير علي. وده زي ما حصل مع مريم وهيب، ومش عارفين الحقائق فين والدنيا فين. الأخت عبير بطلة فتنة إمبابة: أشهرت إسلامي وهربت إلى بنها وعلم أهلي فسلموني للقضائية وحاولوا إجباري لتغيير دينتي. إنها تتهم القضائية. نشر موقع الجماعة الإسلامية حوار مع عبير طلعت فخري بطلة أحداث الفتنة الطائفية بإمبابة، وتنشر الحوار كاملا. نريد أن يتعرف القارئ على حضرتك. أنا اسمي عبير طلعت فخري، امرأة مصرية، عشت على أرضها وشربت من نيلها واستنشقت من هواؤها. أنا امرأة مصرية من أبوين مصريين كادحين من أجل 4 بنات وأخ، وأنا أكبرهم سنا. أعيش بمحافظة أسيوط ومركز الساحل عزبة الشيخ وشحاتة، والتحقت بالتعليم
مثل كل فتاة تريد أن ترتقي بمجتمعها بعيدا عن الجهل والتخلف، فحصلت على دبلوم تجارة ثم التحقت بمعهد لدراسة الخطوط. هل أنت متزوجة؟ نعم تزوجت مثل كل فتاة بشاب تقدم للزواج به من نفس ملتي المسيحية، ولكن للأسف لم يكن كما يظن بي والدي أنه حسن الأخلاق كريم المعاشرة. لماذا تلمحين أن زوجك لم يكن حسن الأخلاق ولا كريم المعاشرة؟ لأنه أساء معاملتي وأهانني حتى وصل بي الأمر أنه اتهمني في عرضي وشرفي، وده أكيد كلام حصل حقيقي، حتى أن من سوء خلقه رماني الفاحشة مع أخيه وحاولت الصبر عليه مرضاة لربي، حتى جاء يوم وأنا حامل في شهر الثامن وأخذ بالاعتداء علي نفسيا وبدنيا حتى جرح وجهي وتلون بلون يدل على قسوة، ذلك الذي أقسم كذبا أمام الرب أنه سيحافظ عليه، ولم يكتفي بما فعله بضربي وإهانتي وتعريض جنيني للوفاة، بل طردني من البيت كل ذلك لمجرد أنه عرف أن الجنين أنثى. ولماذا لم تلجئي إلى الشرطة أو القانون لحمايتك منه؟ عندما ذهبت إلى بيت أهلي ورأت أمي ما لحق بي ساءها ما رأت على وجهي وجسدي من آثار الإجرام، وأرادت أن تتقدم إلى الشرطة شاكية زوجي الذي لم يحصل عشيرتي، ولكن حال بين ذلك أبي خوفا من كلام الناس. هل رجعت إلى زوجك مرة أخرى؟ مكثت في بيت أهلي بعد ولادة طفلتي 1 و4 أشهر. لم يرى زوجي ابنته كل تلك المدة ولم يعرها أي اهتمام، ولم أرجع إليه وهو لم يكن يريدني. كيف كانت بدايتك مع الإسلام؟ تحدثت مع بعض زميلاتي وزملائي عن الإسلام حتى استقر في نفسي أن أغير وجهتي. شطر المسجد الحرام ظنا أننا نعيش في عصر الحرية والكرامة والإنسانية وحرية اختيار العقيدة التي كفلتها كل المواثيق. هل أشهرت إسلامك؟ نعم أشهرت إسلامي بالأزهر الشريف، فقد سافرت مع زميل لي في معهد الخط إلى القاهرة، زميل آخر لأشهر إسلامي وهو الأستاذ ياسين ثابت الذي وقف بجانبي في تقديم الأوراق والتوثيق بالأزهر، وتم ذلك في 23 سبتمبر. واتخذت لنفسي اسما جديدا وهو أسماء محمد أحمد إبراهيم، مع ما أسمعه من محاولات الضغط علي البعض للرجوع إلى القصر عن معتقداتهم. أثرت البعد عن بلدي التي أحبها وأعشقها، ولكن ماذا أفعل وأنا امرأة ضعيفة تريد أن تعيش وتحيا في حرية وكرامة؟ وأين ذهبت بعد أن وثقت إسلامي؟ ذهبت إلى قرية التي تتبع مدينة بنها عن طريق رجل باليادي اسمه جعفر. هل كان أهلك يعلمون أين تعيشين؟ لا، لم يكن أحد يعلم أين أسكن حتى أول شهر مارس الماضي. ماذا حدث؟ هل علموا مكانك؟ تقلبت الأيام معي تقلبا سريعا، ومع نسائم ثورة 25 يناير اختلفت مع بلدياتي جعفر على بعض المال القليل، فوشى بمكاني لأهلي فسرعان ما أتوا على عجلي وأخذوني. هل رجعت إلى زوجك أم بقيت في بيت أهلك؟ لم أرجع إلى زوجي ولم أجلس في بيت أهلي. فإلى أي مكان ذهبت؟ أنا لم أذهب ولم أتحرك. أنا أهلي سلموني لكنيسة أسيوط، فكانت بداية سجني واعتقالي في أول شهر مارس 2011. فتم مكث سجينة في دير السيدة العذراء بأسيوط حوالي 8 أيام، ثم تم ترحيلي إلى دار المسنات بأسيوط ومكثت بها قليلا، ثم رحلتني مرحلة أخرى الكنيسة إلى فندق يتبع بعض المسيحيين بأسيوط، واستمرت الترحيلات بين عشية وضحاها بين كنيسة وأخرى حتى تم ترحيلي للقاهرة تحت إشراف كيان كنيسة أسيوط. وفي القدرية بالعباسية تم الضغط علي ليسلبوا مني حريتي وكرامتي في اختيار معتقدي، ومع الخوف وفقتهم ظاهريا حتى لا أصاب بأذى، حتى ظنوا إنني قد رجعت عن الإسلام. انت كدابة كل الكذب، الكنيسة ولا بتعمل أي حاجة من الكلام ده. عندما ظنت الكنيسة أنك رجعت عن الإسلام، هل تركتك تأخذي حريتك بالتنقل؟ لم تتركني، وتم نقلي إلى سجن آخر ومعتقل لي بمحافظة الجيزة، وتحديدا في منطقة إمبابة. وضعت في سجن خاص ذو شبابيك حديد ومعزول لا يستطيع أحد الخروج منه. كل الكذب وإنسانة كذابة. مجهز بسكن القديس يوحنا القصير الملحق والملاصق لكنيسة مريمينا، وكنت معزولة عن العالم وفي ذلك تلك الفترة. وحتى وأنا في محبسي بسكن القديس يوحنا القصير لم يكن يفتح الباب إلا عن طريق كاهنة، أو أنا مفيش حاجة اسمها كاهنة أصلا، وذلك لمجرد إدخال الطعام فقط. ولماذا استمر حبسك؟ مكثت في هذا السجن حوالي 3 أيام حتى يأخذوني قسرا إلى السجن المدني لتغيير أوراقي وهو ما يعرف بالإعادة. هل كان هناك فرصة للخروج؟ لم تكن هناك فرصة، غير أنني اتصلت بالأستاذ ياسين ثابت عن طريق تليفون محمول استطعت أن أحصل عليه. حصلت منين مش عارف،
وأخبرته بما سيحدث من خروجي مع بعض الكهنة السجل المدني، وقلت له جهز سيارة حتى إذا خرجت معهم إلى السجل المدني جريت منهم وتأخذني بعيدا عنهم. وحلو الفيلم الهندي اللي انت تحكيه، وهل تم ذلك؟ لا، لم يحدث، لأن الأحداث كانت أسرع. ماذا تقصدين بالأحداث كانت أسرع؟ سمعت أصوات في الشارع والكنيسة وجلبة كبيرة، وفجأة جاءت الراهبة وعليها علامات الارتباك والحيرة والاضطراب، وهي تقول خذي حاجتك وخرجي من هنا بسرعة، احنا بريئين منك ومن دمك. وفي نفس الوقت رن التليفون المحمول، وإذا بالصوت يقول أنا رئيس المباحث، انت فين يا بنتي؟ ولكني خفت وقبلت التليفون وخرجت إلى الشارع وسط ازدحام شديد وهوجة كبيرة، فأخذت توك توك لأرحل بعيدا شاكرا الله على نعمته أن نجاني من سجني ومعتقلي، راجيا ألا أعود إليه مرة أخرى ولا أحد من الناس. مفيش رهبان ولا راهبات في نفس الدير. يا كل الكذب في كذب وكل الكلام في كلام وملوش أي نوع من معنى. جدل المصري حول تزايد أعداد المسيحيين المتحولين إلى الإسلام. بعد أيام قليلة من صدور حكم قضائي في مصر بحق المسيح الذي اعتنق الإسلام بالعودة إلى المسيحية، سادت الأوساط القبطية المصرية موجة من الغضب الشديد بسبب تصريحات الدكتور محمد عمارة عضو مجمع البحوث الإسلامية بالأزهر بأن مصر تشهد أكبر موجة تحول من المسيحية إلى الإسلام. وقدرت صحيفة الدستور المصرية اليومية المستقلة في عدد المتحولين ب5,000 سنويا، دون أن تحدد الجهة التي استقت منها هذا الرقم، وذلك في معرض تقرير ناقش خلفيات وتصريحات عمارة التي قال الأسبوع الماضي أي كلام هاتش في هاتش. كان عمارة نفسه قد أثار غضب القيادات الكنسية المثيرة في يناير، ورفعت ضده دعوى قضائية أمام النائب العام المستشار بتهمة تكفير الأقباط واستباحة دماء المسيحيين وأموالهم، فتنة التكفير بين الشيعة والوهابية والصوفية. وقال الشيخ عبد الله مجاور رئيس قطاع مكتب شيخ الأزهر نت أن عدد المسيحيين المصريين الذين يشهرون أسلامهم في الأزهر يتزايد بشكل ملحوظ، مؤكدا أن عددهم يقترب من 5,000، لكن الأزهر لم ينشر أرقاما محددا. وسوف نكمل بقية القصص مرة أخرى، وما ننساش إن زي النهاردة كانت في محاولات لشهداء البطرسية القديسين في هذا الحادث الأليم، نطلب ليهم إنهم يشفعونا ويصلوا لنا، وربنا يتمجد ويكون كل شيء على خير.